في يوم 13 ديسمبر 1996 اقتحمت رجال الشرطة المصرية قصر البارون إمبان، ووجدوا داخله 4 جثث لأطفال تم تعذيبهم بطرق مروعة. وبعض الأدلة أثبتت أن القصر كان بيستخدم لإقامة طقوس شيطانية. المكان كله كان مليان برموز غامضة وأشياء تشير إلى أن أحداثاً مرعبة كانت بتحدث فيه، والواقعة نفسها صدمت كل من سمعها. بس طبعاً دي مش قصتنا. السلام عليكم، أنا إسلام مدحت وده برنامج سراب أنوبيس. لو عجبتكم القصة اعملوا لايك واشتراك وما تنسوش تدعوا لأهلنا في غزة والسودان، ربنا يحفظهم وينصرهم. في وسط مصر الجديدة على كام خطوة من ميدان العروبة واقف قصر غريب الأطوار، لونه وردي مايل للأحمر بشبابيك عجيبة وبرج بيلف حوالين نفسه زي الأفعى. ده قصر البارون إمبان، القصر اللي اتبنى من أكتر من 100 سنة، ومن ساعتها وهو بيحمل في طياته قصص وأساطير تخلي الواحد يترعش من مجرد التفكير فيه. البارون إمبان راجل بلجيكي كان غني قوي، جه مصر في أوائل القرن العشرين وقرر يعمل حاجة ملهاش مثيل. قرر يبني قصر مش زي أي قصر تاني، مستوحى من معابد هندية بمعمار غريب يخلي اللي يبصله يحس إنه سافر لزمن تاني. القصر كان تحفة فنية، بس مع الوقت الناس بدأت تحكي عنه حكايات مرعبة. في ناس قالت إن بنت البارون وقعت من شرفة القصر وماتت، وإن صرخاتها لسه بتتردد في الممرات بالليل. وفي إشاعات عن أوض سرية وأنفاق تحت الأرض بتوصل لكنيسة البازيليك القريبة. محدش يعرف الحقيقة، بس الكل عارف إن القصر ده مش مكان عادي. النهاردة القصر شبه مهجور، والناس بتتجنب تمر من قدامه بالليل. لو عديت من جنبه بعد نص الليل هتحس بنسمة هوا باردة غريبة، كأن القصر نفسه بيتنفس. الناس بتحكي إن في أرواح محبوسة جواه، وإن اللي يدخله بيطلع متغير، ده لو طلع أصلاً. في عين شمس، حي شعبي مليان زحمة وحياة، كان في شاب اسمه كريم. كريم كان ميكانيكي في ورشة عربيات صغيرة، يقضي يومه بين الزيت والشحم وصوت المطارد. كان شاب طيب القلب، بس الحياة كانت خانقاه. كل يوم بيحلم يغير حاله، يطلع من الفقر اللي ماسك فيه زي الكماشة، بس أحلامه كانت أكبر من جيبه بكتير. كريم كان له صاحب اسمه زيزو، شاب متهور ودماغه مليانة أفكار مجنونة. زيزو دايما بيحلم بالفلوس السهلة، وكل شوية بيجيله بخطة جديدة، مرة يسرقوا عربية، مرة يهربوا بضاعة، ومرة شغل مشبوه. كريم كان بيرفض دايما، لكن زيزو كان زي الشيطان بيعرف يقنعه بسهولة. في يوم من الأيام وهم قاعدين على القهوة بيشربوا شاي، زيزو قرب من كريم وقال بصوت واطي: يا كريم، سمعت عن الأسرار اللي جوه قصر البارون؟ كريم ضحك: يا عم سيبك من الخزعبلات دي، القصر ده مليان عفاريت مش كنوز. زيزو بصله وقال: انت فاكر ان كل الكلام عن العفاريت ده صدفة؟ لا يا كريم، القصر فيه سر كبير. سمعت من واحد كان شغال في شركة مقاولات زمان إن في قبو تحت القصر مقفول من أيام البارون نفسه. بيقولوا إن في صناديق ذهب وتماثيل قديمة ما طلعتش للنور. لو دخلنا ولقينا الحاجات دي حياتنا هتتغير. كريم هز دماغه وهو مش مقتنع. انت بتحلم يا زيزو، القصر محروس والناس كلها عارفاه، وبعدين لو في حاجة زي دي مش احنا اللي هنلاقيها. زيزو كان عنيد زي العادة: مش هنخسر حاجة يا كريم، نروح بالليل محدش هياخد باله، ولو لقينا حتى ورق قديم هيتباع بفلوس حلوة. كريم حس بحاجة جواه بتقوله إن الموضوع ده مش هيعدي على خير، بس حلمه إنه يغير حياته كان بيزن عليه زي الجرس. بعد نقاش طويل وجدال، كريم قال أخيراً: خلاص ماشي، بس لو حسيت إن في خطر أنا هخلع على طول. بعد نص الليل كريم وزيزو وقفوا قدام بوابة قصر البارون.
المكان كان مرعب بمعنى الكلمة. مفيش صوت غير صفير الهوا بين الشبابيك المكسورة. القمر كان منور نص القصر والباقي غرقان في ضلمة حالكة. كريم حس بقشعريرة في جسمه وقال وهو بيرتعش: أنا مش مرتاح يا زيزو، المكان ده مش طبيعي أبداً. زيزو ضحك وقال: اركن الخوف على جنب يا كريم، اللي عايز يكسب ما بيخافش. بعد مجهود كبير دفعوا البوابة الجانبية ودخلوا. الأرضية كانت متشققة وريحة التراب والعفن مالية المكان. كل خطوة يخطوها الخشب تحت رجليهم كان بيصرخ زي ما يكون بيشتكي. في الطابق الأرضي شافوا أساس قديم متغطى بالتراب وستاير ممزقة بتتهز مع الهواء زي الأشباح. كريم كان قلبه بيدق بسرعة، حاسس إن في عيون بتراقبهم من الضلمة. فجأة سمعوا صوت خبط خفيف جاي من فوق. كريم وقف مكانه وقال: زيزو، سمعت ده؟ زيزو ضحك وقال: ده أكيد الهوا أو فار، ما تركزش. بس كريم كان حاسس إن الصوت مش عادي، كأن في خطوات بتمشي فوق دماغهم ببطء، تقيلة، زي حد بيسحب رجليه. كريم اتجمد في مكانه وقال: يا زيزو، أنا بقول نرجع، الصوت ده مش طبيعي. زيزو بصله بعيون مليانة عناد: لو خايف ارجع لوحدك، أنا داخل للآخر. كريم رغم خوفه مشي وراه. اتحركوا في ممر طويل، الحيطان مليانة نقوش باهتة وصور قديمة. في صور لستات لابسين لبس غريب، عيونهم مرسومة بطريقة تخلي الواحد يحس إنهم بيراقبوه. وصلوا في آخر الممر لباب خشبي نصه مكسور. ورا الباب كان في سلم حلزوني نازل لتحت. الهوا هناك كان بارد قوي وريحة رطوبة طالعة، زي ما يكون المكان مقفول من سنين. كريم قال وهو بيبلع ريقه: ده شكله القبو اللي حكيت عنه. زيزو ابتسم ابتسامة خبيثة: بالظبط، يعني احنا على الطريق الصح. نزلوا درجة ورا درجة والسلم بيصرخ تحت رجليهم. كل خطوة لتحت كانت بتحسس كريم إنهم بيبعدوا عن العالم الحقيقي وبيدخلوا عالم تاني مليان أسرار. لما دخلوا اتشلوا من المنظر. الأوضة واسعة والدنيا ضلمة. الكشاف وراهم صناديق خشب وعفش مكسر وتماثيل حجر مشوهة. وفي قلب الأوضة كان في باب حديد تقيل كده، باين زي باب خزنة كبيرة قوي. زيزو قال: بس أهو ده اللي بندور عليه. جاري ناحية الباب وخرج من شنطته عدة وبدأ يحاول يفتح القفل. كريم فضل يبص حواليه، حاسس إن في عيون بتراقبهم من الضلمة. البرد كان بيزيد والهوا بقى تقيل، زي ما يكون المكان عايز يخنقهم. فجأة سمعوا صوت خطوات تاني، المرة دي مش من فوق، لأ، الصوت كان جاي من جوه القبو نفسه. كريم شهق وقال: زيزو، في حد هنا. زيزو رد من غير ما يبص: ركز يا كريم، دماغك بتلعب بيك، المكان قديم، أي حاجة ممكن تعمل صوت. بس الصوت قرب، خطوات تقيلة. كريم حرك الكشاف وفي لحظة شاف ظل طويل بيتحرك عند آخر الممر. صرخ: شايفه؟ في حد واقف هناك. زيزو لف بسرعة بس الممر كان فاضي. ضحك وقال: انت دماغك بتضحك عليك، ركز في الكنز مش في الخيالات. وقبل ما كريم يرد حصلت حاجة غريبة. الباب الحديد اللي زيزو بيحاول يفتحه اتحرك لوحده، اهتز اهتزاز خفيف وبعدين بدأ يترج جامد، زي ما يكون في حاجة جوه بتحاول تفتحه. الكشاف وقع من ايد كريم على الأرض والنور بدأ يرقص على الحيطان. كريم صرخ: يا نهار اسود، الباب بيتحرك. زيزو وقف مكانه، عينيه مفتوحة على الآخر، بس الطمع خلاه يمد إيده تاني على القفل. في اللحظة دي الباب فتح فتحة صغيرة وطلع منه نور أزرق باهت ومعاه صوت همهمة غريبة. كريم اتجمد، مش قادر يحرك رجله. زيزو على عكسه ابتسم وقال بصوت مخنوق من الحماس: إحنا لقينا الكنز. النور الأزرق زاد والهمهمة بقت أعلى. من جوه الباب بدأ ظل إنسان يظهر،
ملامحه مش واضحة، بس عينيه كانت بتلمع زي جمرتين في الضلمة. الظل بصلهم وقال بصوت تقيل: ده مش مكانكم. كريم حس بدموعه نازلة من الخوف، وزيزو وقع على ركبته وهو بيرتعش. الكيان قرب منهم، والهوا بقى أبرد وأتقل. قال بصوت زي الرعد: اللي يدخل هنا عمره ما يطلع زي ما كان. زيزو حاول يتشجع ورفع صوته بصعوبة: إحنا مش جايين نسرق، إحنا بس كنا. الضل قطعه وهو بيقرب أكتر: الكذب هنا تمنه الموت. فجأة الأرض بدأت تهتز. الصناديق القديمة اللي في القبو اتفتحت لوحدها، وطلع منها تراب أسود زي الدخان بيلف حوالين الأوضة. التماثيل الحجرية المكسورة بدأت تتحرك ببطء، وعيونها المحفورة لمعت بلون أحمر مخيف. كريم شد زيزو من إيده، بس زيزو كان زي المسحور، عينيه مركزة على الباب. الظل رفع إيده ناحية الباب، وفجأة الباب اتفتح على الآخر. ورا الباب ما كانش كنز، كان سرداب خارج من جواه أصوات صرخات. زيزو خطى خطوة ناحية السرداب. كريم مسكه بكل قوته وصرخ: انت هتضيعنا، فوق يا زيزو. بس قوة غريبة شدت زيزو جوه السرداب. صرخة عالية طلعت منه، وبعدها اختفى. الباب قفل فجأة، ورجع القبو لهدوء غريب، كأن مفيش حاجة حصلت. كريم واقع على الأرض مش مصدق اللي حصل، دموعه نازلة. بص حواليه، لقى الكيان لسه واقف بيبصله. قال له بصوت هادي بس مرعب: انت اتعلمت الدرس، امشي قبل ما تبقى زيه. كريم قام وهو بيرتعش، جري ناحية الممر اللي دخلوا منه. الهوا كان خانق والنفق ضيق، بس فضل يجري لحد ما لقى نفسه في حديقة القصر، وأول خيوط الفجر كانت بتطلع.